سلام بنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بديتكم معايا تجويله خفيفة في براقي. اول حاجة بدينا بها عند جمال ديكو، هذايا اللي جاي في براقي بزاف معروف، en face la poste الكبيرة تاع براقي. هذا toujours انا نتبعو، عنده les bons plans، يدير les affaires بزاف ملاح و bon prix، عنده prix raisonnable بزاف بزاف، وثاني عنده الغاشي تما. اي وحده تتبع les stories ديالو لازم تروح sur place تشري، parce que تخلص la quantité بالخف، surtout كي يدير promotion شابه. وثاني ما عندوش توصيل، dommage. تما الحاجة اللي ما تعجبش انه ما عندوش توصيل، لازم تروحي للحانوت. sinon عنده كلش كلش كلش. انا déjà راني شاريه service من عنده تاع قهوة حليب، وثاني service تاع اتاي، عنده تاني تاع العفايس تاع la déco، عنده كلش، اي حاجة اللي تحبوها عندهم. هنايا سيت صورت لكم le maximum، parce que كيما قلت لكم الغاشي ما نقدرش نصور مع الناس، donc كنت نسيي هكا نصور des vidéos صغار باش تشوفوا à peu près السلعة اللي عنده. واذا حبيتوا تشوفوا اكثر، la page تاعو راهي اسمها جمال ديكو. هذا ال côté اللي فيه la décoration، les plateaux اللي حبيتو، les plantes هذوك الصغار، عنده بزاف حاجات شابين la déco. donc نتوما كي تجوا لعندو راح بزاف تستفادوا، surtout مع les prix ديالو. عنده تاني خوه امين ديكو، هذاك تاني خوه حانوتو شوية صغير، ما انا يجيني شوية ماشي à l'aise فيه الدورة. هذايا ça va bien، تقدروا تدوروا فيه، mais شنو الغاشي راكم تعرفوا، surtout évitez النهار تاع اللي يكونوا week-end ولا اللي يكونوا ما يقراوش فيه، غيكون فيه الغاشي كتر. موراها ديتكم عند هذاك اللي شريت من عنده les sacs، les deux sacs هذوك اللي شريتهم تاع 150. هذايا جاي en face الكوماتكس، هذاك اللي يبيع القماشات، جاي en face ليه. صورت لكم كامل les modèles تاع 150 الف. هو عنده les modèles واحد اخرين، mais بصح هذوما يديرهم promotion، تسمى sac يكون 350 250 يسولديه 150 الف. sinon كاين les modèles هذوك تاع ارماس، les modèles هذوك عنده ال copie تاني، هذوك تاع 500 400 600 عنده تاني. تما كل وحده ومقدورها، يعني les choix الكامل، الناس كامل الناس يقدروا يشرو من عنده. même عنده les valises كابات، واش حبيتو vraiment كي تروحوا لعندو تحيروا في les modèles tellement عنده les choix. وجزنا تاني عند هدايا اللي يبيع لوازم الحلويات، اللي جاي تاني اسمه ابي emballage. هذا vraiment انا يعجبني بزاف، عنده زوج حوانت، كاين حانوت spécial يبيع les moules برك، عنده les moules presque les moules كامل، les moules اللي عنده تاع l'entremis تاع les fleurs، يبيع كلش. وهذا يا spécial يبيع الحاجة تاع l'emballage، هذوك les assiettes، كلش les papiers عنده كيما راكم تشوفوا كامل large choix، ماشي ما vraiment كي تروحي لعندو تحيرو. هي جينا parce que عندها عيد زواجها ان شاء الله راهو قريب، donc جينا باش تشري شوية حاجات la déco، يعني باش دير هذيك la fête. كيما قلت لكم تحيروا عنده تحيروا. انا هذا toujours نشري من عنده، وهذاك الاخر تاع les moules عنده كامل les choix، اي حاجة تحبوها كاين. وجبت لكم يا البنات واحد الحانوت راهو داير جبب غير ب100,000. شوفوا لي هادو جبب تاع قطيفة، يعني بزاف شابين، تقدروا تلبسوهم 100,000 برك، فيهم les tailles و les couleurs. انا vraiment عجبتني هاد ال noir اللي جاية بال bleu، بزاف بزاف شابه، فيها les couleurs. donc راهو داير سله كبيرة وتخيروا، بصح لازم تبروفيتي وقبل ما تخلص la quantité، parce que كان عنده الغاشي، vraiment كانوا عنده الغاشي. donc البنات اللي يحبوا يبروفيتي ويقدروا يروحوا، انا اليوم بالسبت راني رحت، donc اللي تقدر غدوه ولا هاد السمانه le maximum تروح. سيت صورت لكم شوية واش عنده les modèles باش تشوفوا، هما les modèles بزاف شابين، يعني par rapport le prix تاعهم تاع 100,000 راه باطل. وثانيك حاجة شابه. شتو هذيك ال bleu الاولانية اللي صورتها لكم، هذيك noir بال bleu، هذه واحد دخلت عنده غير لقيتها حانوت قبلوا شوية غير 250 الف هذه، وهاني صورت لكم la page ديالو. هذاك تاع les sacs جاي en face ليه، تما تماك تلقاوه en face ليه تاع les sacs. بصح يا البنات واش نقول لكم، اليوم واحد الغاشي ما قدرتش نصور، والله ما قدرت نصور، سييت le maximum، كنت حابة نزيد نصور لكم اكثر، بصح كم تعرفوا الناس ما نقدرش نصورهم. C'est pour ça راكم تلقاو فيديو شوية مقتطفات برك، ماشي كلش، الله غالب. كاش نهار ان شاء الله راني نروح كي يكون ما كانش الغاشي. اليوم كي جا السبت c'est pour ça الغاشي بزاف. واليوم شوفوا remarquيت اليوم كاين بزاف bon prix، كاين les soldes شوية، donc مليحة. اليوم عجبني بزاف ال marché. دخلنا لهاد الحانوت اللي يبيع les pyjamas. شوفوا هاد la robe شابه دايرينها ب100,000، فيها شوية les couleurs، وعندهم des pyjamas، كاين des pyjamas تاع 150,000 تاع الشتا دايرينها 150,000. هذا انا نشري من عنده، surtout كي يديروا les promotions تاع la fin d'année بزاف يعجبني. وتاني في الطريق لقيت واحد هذا يبيع les pantoufles هذوما. شوفوا هذا الموديل التحتاني هذاك تاع les papillons 70,000، وهذوك 120,000. Des modèles بزاف شابين، surtout عجبوني هذوك تاع 70,000، وكاين ثاني هذو le modèle تاع 60,000. وهنايا دخلنا فطرنا، وكي كملنا ولينا للدار. وهذه هي تجويده تاع اليوم. هذه في الطريق الكبيرة ثاني جزت على هاد الحوانت، صورت لكم شنو حاطين. هذه في طريقي كنت رايحة، donc juste à peu près على الحوانت راني صورت لكم. ويعني ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، malgré صغيرة ما فيهاش بزاف حاجات، لا غالب. ان شاء الله مرة اخرى راني ندير لكم فيديو بالتفصيل، وندير لكم حوانت بزاف وكلش. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.